على الوالدة. طبعا الوالدة شما تسوي لها تحس مقصر وحقك. الوالدة آية الوالدة، عندما واحد يفقد الوالدة بعد ما له طعم بالحياة، وأيضا الأب. الله، آخ يا من الحنين، يا من الحنين، يا الوالدة، يا من الحنين، يما رايدين رايدين حنانك يا يما رايد. زينب تدخيل، هاي دمعة زينب يا الله. زينب تدخيل ترى الزهراء ممددة، تقلها يا الوالدة يا مقلب الحنين، يما وبارك وبارك حسبال تبغين وبارك. آخ آخ يا يما يا نور عينك، شالوا نحش الزهراء وإذا زينب متعلقة برداء أمير المؤمنين. بنية زينب ماذا تفعلين؟ ايش قالت لهذا البيت ونختم مولانا؟ قالت لأبويا علي طلب واحد وأنا أرجع للدار، شنو تردين يا زينب؟ قالت لأبويا الكلام الكلام على أبويا طلب واحد وأنا ما أعود الكلام. شنو عندك؟ على أبويا رجع للحنين الحنين وأنا أرجع وأنام. يا أبويا ظلام ظلام البيت ما ينعقب، والوالدة أصبح ظلام. لا حول ولا قوة إلا لله وإنا إليه راجعون.